السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على قناة صابري للوصفات المتنوعة. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا بسيطلات صغارين اللي كيجيو مقرمشين ولذاذين بزاف بواحد الحجوه اللي اقتصاديه بزاف ولذيذه، اللي كيحماقوا عليها الصغار والكبار، وبواحد العجين سحريه اللي كتجي مقرمشه بزاف وكتجي لذيذه. وانا متاكده الا جربتوها غادي تعتمدوا عليها في جميع الوصفات ديالكم. بلا ما نطول عليكم ندوزو المقادير. عندي هنايا نص كيلو ديال الطحين، شويه ديال الملح، نص زلافه ديال الفينو، وعندي معلقه كبيره ديال العسل. اللي ما عندوش العسل يقدر يستعمل معلقه السكر. العسل كتعطينا واحد المذاق في العجين، واحد اللوين، وكتعطينا القرمشه ملي كندخلوها للفران. عملت هنايا 4 كاس الزيت اولا 2 معالق كبارين. غادي نجمع العجين بالماء عادي، يعني ماشي سخون. غادي نجمع العجين اللي تكون مدلوكه مزيان وما تكونش رخوه بزاف، يعني غادي تشوفوا كيف ما هو موضح في الفيديو. هاد الطريقه هذه اللي كنستعملها انا في العجين كتجي مقرمشه وكتجي فتيه بزاف، يعني الا جربتوها غادي تعتمدوا عليها. ما كنعملها ني بيد البيضان، ما كنعملها حتى شي حاجه غير هادشي اللي عملت هو اللي كنعتمد عليه دائما. غادي نحاول ندلكها مزيان. ضروري البنات تدلكوها. نتوما كتشوفوا القوام ديال العجين كيفاش شنو، يعني ما يكونش خفيف وما يكونش ثقيل، غير تكون خفيفه بين يدك، يعني تقدر تتحكم فيها. هنا في هذه المرحله غادي نضيف لها معلقه الزبده، ونحاول انني ندخل ديك الزبده مزيان في العجين حتى تدلك لي مزيان. وانتم غتشوفوا كيفاش غادي تعطي لنا واحد الطوع مزيون بزاف، نقدروا نتحكموا فيها كيف ما بغينا. هانتوما كيف ما كتشوفوا ما كتلتصق ما والو. في هذه الاثناء غادي نخليها ترتاح واحد شويه بعد من نوجد الحشوه ديالي. وبالنسبه للحشوه استعملت واحد الحشوه اقتصاديه بزاف وكتجي لذيذه بزاف، كيحماقوا عليها الصغار والكبار. عندي هنايا بصله مشلضه، خيزو، وعندي الكرومب اللي قطعته مبشور بهذيك الطريقه هذيك. عندي شويه ديال الجبن محكوك و125 غرام ديال الكفته. وفي واحد المقيله على عافيه مهيله غادي نعمل شويه الزيت ونحط البصله ديالي باش نشحر شويه، عاد نضيف باقي العناصر. اول حاجه كنضيف البصله حتى تشحر لي واحد شويه حتى تاخذ اللون الذهبي باش تطلقنا هذاك المذاق الرائع اللي كتطلق البصله وهي كتقلى. ومن بعد غادي نضيف عليها باقي العناصر ديال الخضره. اما الكفته غادي نخليوها هي الاخريه. كيف ما لاحظتوا غادي ننزل الخضره ديالي. عندي الكرومب اللي قطعته رقيق بهذا الشكل هذا، وخيزو اولا الجعده محكوكه. تيقوني البنات هاد الحشوه هذه كتجي غزاله بزاف، خصوصا اللي عنده الوليدات الصغارين ما كياكلوش الكرومب ولا خيزو. بهذه الطريقه هذه راه ما غاديش يحسوا به نهائيا، وفي نفس الوقت كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى تجربوها وتردوا لي خبر في لي كومونتير. وكنشكر بزاف الناس اللي كيخليو لي كومونتير مزيونين اللي كيزيدوا يحفزوني، وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم. وكنشكر الناس اللي دخلوا جدادين. كنتمنىكم تدوم المشاهده ديالكم ليا باش تكبر العائله ديالنا ان شاء الله. وبالنسبه للناس اللي عاد دخلوا جدادين كنتمنىهم يوضعوا اللايك
واشتراك وضغطوا على زر الجرس باش يوصلوا من الجديد ديالي ان شاء الله. كيف ما لاحظتوا وضعت التوابل، عملت معلقه صغيره الخرقوم البلدي ومعلقه سكنجبير، دائما معلقه صغيره، وراس معلقه الابزار، وطبعا الملح دائما على حسب الذوق. وفي هذه المرحله كنقلي الخضيره ديالي مزيان ونخليها تشحر شويه باش تنسجم لي باقي العناصر. وفي هذه الاثناء غادي نضيف الكفته ديالي ونخليها تشحر لي مزيان حتى تطيب وما يبقاش الحس الماء اللي طلق لي خيزو والكرنب. دائما الخضره دائما فيها الماء كتفرزو في العافيه، يعني كتطلق الماء ديالها. بعد ما طابت لي الخضيره ديالي والكفته، غنطفي لها البوطه ونضيف عليها الزيتون يعني مقطع بهذا الشكل هذا، وشويه الجبن. بالنسبه لهذا الجبن كيبقى اختياري، غير كيعطينا واحد التعليكه داخل الحشوه. يعني اللي بغى يستعملوا اللي ما بغاشي ما حتاش، يعني غير اضافي. وفي هذه المرحله غادي ندوزو نشكلوا العجين ديالنا. شوفوا كيفاش ارتاح ولا غزال تبارك الله، وكيعطينا الضوء ونقدروا نشكلوه كيف ما بغينا. غادي نقطعوا قطع صغيره، يعني ماشي كبيره، راه كتبان في الفيديو كبيره ولكن هي صغيره بزاف، غير القياس اللي بغيت. نتوما تقدروا تحكموا في القياس كيف ما بغيتوا، تقدروا تزيدوا في القياس، تقدروا تنقصوا. انا غادي نستمر باش نشكل العجين ديالي كامل وندوزو باش نعملو بسيطلات ديالنا. في هذه المرحله دائما انا كنخلط الزيت مع معلقه الخميره الحلوى، كتعطينا واحد القرمشه وكتعطينا التوراق في وسط العجينه. يعني الا استعملتوا هذه الطريقه غادي يجي لكم كانكم استعملتوا الورقه ماشي العجين. وبسم الله غادي نبدا نشكل معكم هاد الكويرات. كيف ما كتلاحظوا غادي نوسع العجين ديالي بحال الطريقه اللي المسمن، طريقه سهله ومعتمده عند جميع الناس، يعني اغلبيه كيعرفوا كيفاش يعملوا الرغايف اولا المسمن. اسهل طريقه وانجح طريقه، كتجي مورقه بزاف خصوصا الى عملتوا فيها الزيت مع الخميره. كيف ما لاحظتوا طريقه سهله وسريعه. غادي ندوز نشكل معكم كويره اخرى، وهكذا غادي نستمر حتى نشكل جميع الكويرات اللي عندي باش كتجيني الخدمه ديالي مرتبه وسهله. وبعد ما كملت ديك الكويرات ديالي شكلتهم كاملين بهم، دابا غادي ندوز للمرحله اللي غادي نشكل بها بسيطلات اولا باستيلات صغيورين. طبعا الحشوه كتبقى اختياريه، اللي بغيتو تعملوه داخل الحشوه داخل هاد البسيطلات اللي عملتوه كيجي لذيذ. اهم حاجه هي العجين
اللي كتكون متقون، يعني خصك تكون العجينه متقونه باش يصدق معاك هاد الوصفه هادي. غادي نوضع في زلافه اولا في واحد الغلقه اللي تكون الحجم اللي القياس اللي بغينا. غادي نعمل العجينه نبسطو شويه، ودائما بسطوا، ركزوا على الحواف، ما تركزوش على الوسط. غادي نعاود معكم واحدة اخرى، طبعا طريقة سهلة وفي نفس الوقت سريعة. المبتدئين يقدروا يعملوها وهما مرتاحين. هانتوما كتشوفوا كنركز على الحواف، ما كنضغطش على الوسط، يعني الا ضغطت على الوسط غادي نضغط ضغطه خفيفه. غادي نوضع الحشوه اللي غادي تكفاني في الوسط، نحاول انني نقد في هذيك الدائره اللي عندي، ومن بعد نجمع العجين غير بشويه بشويه ونضغط حتى نعبي هذاك القياس اللي عندي باش تجيلي دائره محوطه. نتوما كتشوفوا كتجي غزاله تبارك الله ومقاده ونفس القياس. انا غادي نستمر في التشكيل ديال البسطلات الصغارين. كيف ما لاحظتوا بعد ما ساليت غادي نشبر واحد الكيغدو اولا واحد الفرشيطه وغادي نثقبهم باش ما يتنفخوليش داخل الفران. في هذا الاثناء غادي نكون سخنت الفران مزيان على 180 درجه، ومن بعد كنخفض له الحراره، كنقص، ومن بعد كندخل الباستيلات ديالي حتى يتحمروا، وكنزينهم بشويه د الجبن، نعاود ندخلهم يتحمروا من الفوق، وديك الساعه نزينهم بطريفات الليمون، والتزيين كيبقى اختياري. هانتوما كتشوفوا كيفاش جاو مقرمشين ولذاذين بزاف. الا ذقتوهم غادي ترجعوا تعاودوهم مره بعد اخرى. شكرا على المتابعه، كنتمنى تضغطوا على زر اللايك واشتراك اللي باقي ما اشتركش في القناه، وكنشكركم بزاف على حسن المتابعه ديالكم. كنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم.